قاعدة أنا بهي اللحظة عم برسم، عم بخطط لمشروع سرقة جينز، يعني ما شفت أحلى منه بحياتي والله. قاعدة هلا أنا بغرفة شيرين، بغرفة الضحية، لابسة بنطلون جينز، كل ما تلبسه بقول شو هالبنطلون ال wow، كل ما بتنام بدخل لأسرقه ما بلاقيه. عم بخطط هلا وين بتحطي يا فسفوسة انتي؟ قوي كتير البنطلون، شوفي عاملين modeling. وين البنطلون؟ جدا قوي، رح لكم مواصفاته. طويل عريض، size 34 ولا 32؟ 34، light blue، brushed، هو جاي brushed. يعني brushed؟ You don't know brushed? I don't know brushed. I can't believe you don't know brushed. I actually don't. It's like brushed. Yeah? Yeah. إيه؟ Yeah. Yeah. بس فرجينا يا مش هو كثير حلو، بس هذا هو، هذا هو كثير حلو البنطلون. المهم هلا على كل حال يعني في عندي منه لون ثاني. كل شيء بوقته حلو، كل شيء في بوقته عندي حلو. منه لون ثاني بس مخبيته. معلش، كل شيء بوقته حلو. المهم كيفكم؟ شو الاخبار؟ والله هالبنطلون بس اسرقه، بدي اصور يوم خصوصي بس وانا لابسته. المهم اشتقت لكم. Salut، كيفكم؟ رايقة معكم ولا مش رايقه؟ لانه منا رايقة فيني روقكم. بمزح، عن جد عن جد. كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله اموركم كلها تمام. كنت قاعدة على التيك توك متصدحه هيك عم بريح يعني، عم شفت بنتين عم بيفرجوا شو هن مشترياتهم. طلعت هيك بالفيديو قلت انه هدول بشو احسن مني يفرجوكم هن شو اشتروا وانا ما افرجيكم، شو ناقصني يعني؟ وحده اسمها شيرين قالت مشترياتي من باريس. Who cares شيرين؟ Who cares؟ Really, who cares؟ والثانية اسمها سيدرا قال مشترياتي من لندن. يعني كتير كنا متحمسين نشوف مشترياتك من لندن على فكرة، ما عرفنا ننام، ما قدرت بدون ما اشوف انت شو اشتريتي من لندن. So مشان هيك اجيت انا لحتى افرجيكم شو اشتريت من فرنسا. بعرف زمان رايحة، بس اذا بتصدقوا الاغراض اللي اشتريتهم من فرنسا لسه ما طالع لهيك، هياتهم حاطتهم بكيس كبير وزادتهم، ما في محل حطهم، فاليوم حرتبهم بفرجيكم قبل ما ارتبهم شو اشتريت. So yeah، عرفتوا هي المشهورة اللي بتقول الكل سألني عن، بكون ما حدا سألها. عرفتوا هي المشهورة اللي بتقول الكل سألني عن، بكون ما حدا. Okay، قطع نفسي، لازم اعمل workout. Okay، so انا رحت على فرنسا من زمان والله، من فترة كتير منيحة، والكل سألني عن مشترياتي. So اليوم عم بمزح عن جد عن جد والله العظيم. حدا سألني على ال mention عن مشترياتي، so فرجيكم اياهم. So اشتريت كوم اغراض ولبست منهم شغلتين، خليها هون بوبو، thank you. شغلتين اللي هن اول شيء هاي الشنطة كتير حاببتها، هاي استخدامي اليومي صايرة من جويارد، كتير حابة الألوان، كتير عملية، هيك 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 هيك. اوه في وحدة تانية. ترى هي الثانية. So هي كمان نفسها بس أكبر وجاي باللون الأخضر، هن المشهورين أكثر شيء بهاللون الأخضر، وعليها هي الرسمة اللي كلها حب، إنه خد حب، خدوا حب كلياتكم. Okay كثير حبيبتها. هلا هي في إلها سحاب، الثانية ما إلها سحاب، so هذا الفرق بيناتهم. بس والله شو رأيكم؟ حاببتهم أنا هاي الفترة، صايرة بس استخدمهم. اسمعوا بلا مزح، البضاعة اللي رح تشوفوها عندي بتحداكم تشوفوها بأي محل تاني، بتحداكم. So كل شي هون رح تشوفوه مميز حلو، ألوان محروفة، كله يعني wow. هيك لما ببيعوكم اغراض. Okay. اقسم بالله نص الاغراض نسيتهم، so انا بس حطالع لانه كله داخل ببعضه. اول شي جبت هي، اوي وانتي محلاكي ونيتي وني. okay so جبت هدول كتير حلوين من هرمس، هي من شركة MBC، شكرا شركة MBC. عرفتوا هالفيديو؟ so كتير حاببتها مع ال gold hardware. جديد متعلمة هالكلمة ال hardware، عندهم بهرمس بيقولوها كتير. هاي فاضية شكلي لبستها، ما بعرف شو هي. هاي لا فيها. هلا انا بطالع، هي ما رح تطلع ال set، تطلع فردة فردة. ويني هي جبتها هاللون مميت، هاللون يعني مميت. اذا في احلى من هيك لون ما في، في احلى ما في. هاد يعتبر يعني احلى لون ممكن تشوفوه اليوم. كتير حلوة صراحة، هيك على ال jeans، mini skirt، حتى مع ال yellow طالعة حلوة، كتير حبيبتها. so هي فردة. هون لا، هاي تبعت ال suitcase. هي كمان فردة، بس لشو ما بعرف، عجب نفسها نفسها I think. ايه هاي ال set طلع، رح احطك انت. okay. هاي تبعت الجويارد. اوه هاي بالاخضر ما رح اطالعها فورا، رح اتركها اخر شي لانه شو قطعة، يعني شي مدمر. okay هاي اختها لهديك. هلا سدرا وشيرين يشوفوا مشتريات جنب مشترياتهم، والله ليحذفوا الستوريات، بس يلا ماشي الحال انه بتقطع. هاي actually هدية عيد ميلادي من ام السوس، حطيناها هون لانه ما لبستها لسه. so جابت لي white slippers، كتير حبيتهم. وين احطهم؟ هذا جهازي، كل هدول جهازي، ما عندي محل احط شيء. بعدين اشتريت، شو اشتريت؟ ويلي دودو، وقفوا وقفوا، هي كتير قوية ها، هي من الأقوى. عليكي، استنوا. ثواني ثواني، almost done، لا تفقدوا الأمل، حاولي تقدري تكملي ال story، تقدري، حاولي حاولي، almost done. yay ليكم احلاها. so جبت اثنين او ما بعرف كم وحده، هلا بنشوف. هاي مشان تروح، بتعرفوا انا عندي بيركن، يعني معقول البس شنطه بيركن وما اعمل لها matching؟ مو معقول، عيب يعني كثير عيب. so جبت هي اللون كثير حاببته، هلا شفته معكم والله. okay لساتنا مكملين. هون جبت ايوه العمى، جبت كيلي belt. شوف ثواني، في عم بتصلوا لي عالم. ولك انتي ما احلاكي، ولك بي ولك كلبي انتي، ولك انتي انتي. دخلت لعندهم قلت لهم حلم حياتي يكون عندي كيلي belt، قام طرشوا لي 3 كيلي belt وطرشوا لي كيلي. so هي لون مانو orange، يعني pink هيك شي. so جبت هاد اللون. ثواني اشوف لكم اللون الثاني اللي جبته. ابيض ابيض. يا الله شو انك مميز، شو انه مميز هاللون وجذاب. شوفوني ما احلى masterpiece. so جبت اللون الابيض مع ال silver hardware. هي مشان البسها مع الكيلي، لانه الكيلي هي silver hardware وال orange هي gold. You know قلت لكم كلمة جديد متعلمتها، تحملوني يعني بس حتى هيك اطلع من my system، قريتها جديد لانه. so هذا my baby كأنه سمنانة. العمى انا من اسبوع اشتريته. لا بكبر بكبر هو. شفتوا؟ قلت لكم البضاعة اللي بتشوفوها عندي ما بتشوفوها عند حدا، يعني شيء كثير limited صدقوني. okay هيك هيك هيك. شو كمان في؟ كمان Kelly belt صح؟ لا لا هي الكولار. بعدين جبت twillies، twillies. بعدين هاد حلم حياتي، يعني مو كثير حلم حياتي بس انه wow. okay هاد اول ما شفته قلت لازم لازم جيبه. okay شوفوا لي هالقطعة، هاي القطعة بتحداكم تشوفوا منها عند حدا غيري، بس نقطة. شوفوا قد ايه انه مميز. شوفوا هال belt، ملا belt، ما قلت اللبنانية انه ملا قطعة. شوفوا هو اسود مع details ذهبي، بس هون في هالنوع من ما بعرف شو اقول اسمه صراحة، شي يعني هيك يعني. تخيلوا انت مثلا لابسة فستان اسود او فستان هيك ويكون كثير simple، وبس تحطي هاي ال statement على خصرك، كثير بيطلع حلو. حسيت صراحة لازم شيل عنه هدول، شايفين اللاستيكات؟ لانه عم بتعيق حركة ال belt. بس يلا بس البسهم بشيلهم صح؟ هيك على فستان. وب وي هيك. oh my God كثير حبيت اني اشتريته. وبس والله هدول مشترياتي. بس كمان جبت هي، بلشت استخدمها اليوم، قبل بنص ساعة استخدمتها، مشان هيك تذكرت افرجيكم مشترياتي. وشو كمان؟ بس والله ليش حاسة في شي ناقص؟ ايه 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 صح، هاي. okay خلينا نشوف هاي الشنطة مع بعض. okay هاي حلم حياتي، كلهم حلم حياتي. okay so هي الشنتاي اللي رح فرجيكم اياها في منها وحده بس بالعالم عندي. شفتوا قد إيه انه انا عم بقلكم هيك مشان الايجو عندي، انه في وحده بالعالم وانا عندي اياها، بس والله مو مشان هيك عم عندهم، لا بس انه معلومه عن جد. شوفوها ليكو ما احلاها. so اكتشفت انه عندهم ب Goyard، ثواني افتح، لما بيكون في هذا الشيء هون هون، فبيكون عاملة الشخص ب 3 الشهر الثالث 2024، وكلها handmade هي، وعاملين منها بس وحدة بالعالم وحاطينها بالمحل بفرنسا، واخذتها. قلت له وحدة بالعالم؟ اول شيء ما عجبتني كانت، قلت له قام قال لي وحدة بالعالم، قلت له هي الي رح اخذها. شفت شلون بضحكوا على العالم هيك؟ بس كثير حبيتها صراحة. هذا خشب، شوفوا الخشب، ما بهمكم صح؟ يعني اللي بهمه. يا عم كثير ندمت اني فرجيتكم الاغراض، لانه لازم ضبهم، صار لهم شهر بالكيس. شوفوا ليه بتحبوا تتعبوني؟ طب يلا حضبهم وارجع لكم. ايه ما تشتاقوا لي كثير. نصب علي. والله قال وحدة، قال وحدة ولا خمسة؟ معقول قال وحدة؟ بعتيلي اياها اللي انتي شفتيها، بعتيلي اياها فورا ارفع على القضية. العمى والله قال وحدة، وقال هاي sticker بحطوها لما بيكون في وحدة منا بالعالم. ممكن غير لون؟ لا مستحيل. بعتيلي اياها جوي، خلينا نشوف انا وانتي شو ممكن نقدر نعمل بالموضوع. لو بعدك بسوريا كان هلا متختخة بين السرافيس صرتي تشتري. يعني في ناس مثل نور بدهم مساعدة بالحياة. يعني يا نور يعني بدك يعني اضل انه عم تختخة؟ ما فهمت. مين قال ما تختخنا بسوريا؟ مين قال ما تعذبنا؟ مين قال ما جعنا؟ مين قال ما عطشنا؟ كل هدول مرينا فيهم، بس الله الحمد لله فتح بوشنا وسخرنا هيك وطريقنا ووفقنا وعطانا لنعطي لغيرنا. يعني ما فهمت انه الواحد يضل عم بيعاني وعم بيموت. وترتني، كنت بال mood، نزعت لي اخت ال mood. يعني هيك ليش؟ يعني انت شو استفدت؟ انت هلا كنور شو استفدت؟ اسمك ما لازم يكون نور، لازم يكون ظلام، dark مثلا، يكون هيك شوي اجنبي، يعني انه dark. نعم وترني.